الست دي بتكون هدومها مقطعه وبتخبيها عشان محدش يشوفها، وبنتها بتطلع وبتلبس فستان غالي جدا وبتقول لها ايه رايك، وبتبص على حسابه وبتلاقي 1500 دولار، وبتبص على واحد تاني وبتلاقي سعره 170 دولار، وبتقول لها ايه رايك في ده شكله جميل، وبتقول لها ايه القرف ده، وبتقول لها انت ليه بتحبي تجيبي لي الملابس الرخيصه، وبتقول لها ده اللي قدرت احوشه في الشهور اللي فاتت، وبتقول لها انت معاكي بطاقتك وممكن تشتري بيه الفستان، وبتقول لها ممكن انت تشتغلي وتصرفي على نفسك، وبتتاسف لها وبتقول لها بسبب جمال الفستان خلاني اقول كلام غريب، وبتحضنها وبتحط ايديها في الشنطه وبتسرق البطاقه منها، وبتقول لها انا هاخد الفستان الرخيص، وبتقول لها شكرا عشان انت فاهمه ظروفي، وبتقول لها استنيني في العربيه. بعد كده بتخرج وبتكون معاها شنط كتير، وبتقول لها جبت الفلوس دي كلها منين، وبتقول لها شكرا وبتديها البطاقه، وبتقول لها انت صرفت كام، وبتقول لها هنراجع الفستان بكره واديك الفلوس، بس الفستان محتاجاه النهارده، وبتقول لها عايزاه ليه، وبتقول لها بشويه هزار مع راجل غني ممكن يديني فلوس كتير، وبتقول لها انا حاسه بخيبه امل عشان سامعه منك الكلام ده، وبتدخل على المطعم وبتلاقي ولد لابس سماعه غاليه وبتحط الشنطه على الترابيزه، وبقول لها انت تعرفيني، وبتقول